على يوم السبت، على يوم السبت هتبقى هتوصل 200 جنيه كده. كل واحد كل واحد هنا مثلا 1000 يا عم، هم هنا اصلا معاهم بس معاهم دوله، وبيقول لك انت يا ابو الراجل بيقول لك مفيش اصلا. امال ايه؟ هو ده اللي جوه. هل مفيش؟ قال لك 300 400؟ اه. قال لي لو عايز اجيب لك هجيب لك 300. قال لك خدها ب 400 اجيب لك اثنين؟ قال لي كده ببقه. اه هنا. بس اجيب بقى. اه قول. يعني 100 يعني؟ يعني 100 جنيه؟ 400 كانوا بيبيعوا. اه بالظبط.